السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوكم اسماعيل قناة ذا وولف قال فتى. اليوم اصدقاء جيناكم فيديو جديد، موضوع جديد، وانا ما بعرف ليش عم بحكي بسرعة. اليوم الفيديو لنا بماينكرافت هو كيف تعمل فخ بصديقك. كل ما عليك هو يا صديقي تحتاج الى piston و redstone و lever و bucket lava، وانا عامل لها ب creative بس مشان سهولة الشرح. هو كل ما عليك تحفر بلوكتين ببلوكتين ببلوكتين، تحفر هنا بلوكة ببلوكة ببلوكة، وراح تعمل هيك هيك هيك، وراح هنا lava lava lava، المهم وراح تمدد redstone هيك، وراح تحط هنا lever. كل ما عليك هو ان تكون هي محطوطة هاي، مثلا يكون صديقك ماشي تقول له هو عليه، طبعا بدنا stone، بس انا هلا راح اغلفه السريع. هو لازم الغلفة، يعني انت لازم تغلفها تغليف كامل. انا هلا راح اغلفها سريع، ها تغليف سريع. بس طبعا انت راح تعملها بال survival، ما راح تعملها بال creative. تكون ماشي من وراك تكون تعمل هيك، تقول لصديقك wow شو هالكهف، هو يجي iPhone تقول له تعال، يعني انت هي المهم بدك تخفي هالمنطقة هيك، بدك تخفيها تخفيها كلها، بس ال lever ضل طالع طبعا. وما عليك انه يجي صديقك تقول له wow ايش هالمنطقة كذا، انت تعمل هيك تفتح المنطقة بتكون مفتوحة. هيك تقول له wow، هو بيجي هيك تفتحها هيك وبقع باللافا. وهاد كان فخنا اليوم يا شباب، وبعد 4-5 ساعات تنزل بعد كم يوم، واني شغلة بنيتها بماينكرافت، وهي شغلة يعني بعتقد انا من اول اللي نزلت انا. هون كنت عم بجرب فخاخ، تعالوا اورجيكم فخ تاني. فخ هذا اخذته من احمد AR، هو بتعمل هيك بلوكتين، هو المنطقة كلها محفرة وانا عم بجرب هالفخاخ. هذا فخ بتحط TNT وفوقه، وين ال sand؟ بتحط ال sand وراح تحط هاي الخشب. كل ما عليك هو okay، بس شباب لا تاخذون الشحن، ماشي كده كده دوس فوقه راح فيها. بس شباب هيك موضوعنا اليوم، لا تنسونا like share subscribe كل شيء يفيدنا القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.